السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ ثانية علوم رياضية ضيوف الأغاب، مرحبا بكم. إذا في هذا الفيديو غادي نحاول نصحوا واحد التمرين اللي هو مقترح من أحد التلميذات، وفيه غادي نتعرفوا على طريقة الإجابة وغادي نديروا شوية ديال المراجعة. إذا غادي نبداو بالسؤال الأول. résoudre dans z au carré l'équation E égale à 5x moins 7y égale à 5. دونك هذه كما كنعرفوها بلي راها معادله ديوفانتيه، والمعادله الديوفانتيه كنعرفوا بلي راه كتكتب على شكل ax بلس by ايكال c. قبل ما نبداو في الاجابه على هذه المعادله هذه، خصنا اول حاجه نتاكدوا واش عندها حل. باش نتاكدوا واش عندها حل خاصنا نحطوا النشاط اللي عندنا في المقرر. اذا غادي نبداو. دونك ax plus by égale à c admet a dissolution يمكن كيكون عندنا ديسوليسيون ولا الحلول الا كتكون a le PGCD de AB divise C. اذا تحقق لنا هذا الشرط le PGCD بين A و B divise C، دونك هاد ليكواسيون هادي راه عندها ديسوليسيون. دونك غادي نشوفوا بالنسبه للمعادله اللي درنا. دونك قلنا PGCD بين 5 و 7 هو 1 et le PGCD يعني 5 و 7 راه ديفيز 5، يعني واحد كيقسم لينا 5. دونك هذه راه فغي. دونك راه ليكواسيون 5x ولا ليكواسيون 2 a dissolution. دونك عندها ديسوليسيون. دونك هذا هو اول شرط اللي خصنا دائما نتحققوا منه. دائما البي جي سي دي بين هاد الجوج ديال لي نومبر اللي كيكون هنا دائما خصو يكون كيقسم لينا العدد اللي كيكون هنايا. دونك هذا اول شرط خصنا نتحققوا منه. من بعد غادي نشوفوا التقنيات باش كنجاوبوا على هذه. دونك غادي نبداو. دونك قلنا 5x moins 7y égale à 5. دونك هذه كما كنعرفوا غادي نشوفوا هاد 5 اللي كاين هنا، هاد لو نومبر اللي كيكون هنا خصنا نكتبوه بدلالات 5 و 7، يعني اون فونكسيون دو 5 اي اون فونكسيون دو 7. دونك اشنو كيساوي لينا هاد العدد 5؟ هاد 5 كيساوي لينا واحد لو نومبر مضروبه في 5 زائد واحد لو نومبر مضروبه في 7. واحد لو نومبر مضروبه 7. شكون هما هاد دو نومبر اللي كاينين هنايا؟ دونك هاد لي نومبر اللي كاينين هنا كما كنلاحظوا 5 في 8 يعني 40 ناقص 35، يعني هنا غنديرو موان 5. دونك هي 5 كتساوي لنا 5 مضروبه في 8 زائد ناقص 5 مضروبه في 7. يعني الطريقه باش كنلقاو هادو يعني خصنا غير شويه نفكروا وغادي نلقاوهم. دونك هادي دونك راه ايكيفالون. من بعد شنو غنديرو؟ هذه غادي نجيبو لهاد الشيء. دونك غتكون عندنا 5 اكس ناقص 5 مضروبه في 8 كتساوي لينا هذه غادي نجيبوها لهاد الجهه الاخرى. دونك هي ناقص ولا زائد 7 y، هذه زائد ناقص 5 مضروبه في 7. دونك ايكيفالون. هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نفاكتوريزو 5. دونك جو فاكتوريز باغ 5. هنا جو فاكتوريز باغ 7. دونك عطينا 7 فاكتور دو y موان 5. من بعد عندي 5 مضروبه في ان نومبر ايكال 7 مضروبه في ان نومبر. هادي دونك شنو غادي تعطينا؟ غتعطيني جوج ديال الحوايج. دونك امبليك كو 5 ديفيز هاد النومبر. Donc 5 divise 7 fois y moins 5 et بالنسبة للثانية 7 divise 5
x moins 8. Très bien, من بعد غادي ندوزو غادي نخدمو على هذه وكما كنشوفوا الا كانت 5 ديفيز 7 مضروبه في y موان 5 وكنلاحظوا بلي راه 5 بي جي سي دي بين 5 و 7 هو 1 كما شفنا في الشرط الاول بي جي سي دي ديالهم هو 1 دونك هنا خصنا نفكروا اننا كنستعملوا تيوريم دو غوس. اشنو كتقول لنا تيوريم دو غوس؟ غادي نكتبها هنا كتقول لنا الا كان ا ديفيز بي فوا سي وكان ا بروميير افيك بي يعني بي جي سي دي ديالهم ايكال 1 دونك راه ا ديفيز سي. يعني الا كان واحد العدد النومبر هذا خصو يكون entier. Il y a A divise B fois C et A est premier avec B, donc A divise C. Donc, هذه ديال théorème de Gauss. هذه ديال Gauss. هذه théorème de Gauss. Donc, هنا عندنا 5 مع 7 هو 1. Donc, d'après Gauss, 5 divise Y moins 5. هنا استعملنا تيوريم دو غوس. من بعد غادي ندوزو للديفينيسيون دونك ايكيفالون. إلا كان 5 ديفيز y موان 5 يعني c'est-à-dire qu'il existe un cas qui appartient à z tel que y égale à moins 5 égale à 5 fois un nombre k. يعني y moins 5 غادي تساوي لنا 5. Donc y هذه الديفينيسيون ديال هذه اللي شفنا في الدرس. الا كان a divise b هذه راه ايكيفالون qu'il existe un nombre qui appartient à z tel que b égale à k fois a. هذه الديفينيسيون اللي عندنا في الكود. Donc équivalent انه il existe un nombre k qui appartient à z tel que y égale à 5k هذه غادي نجيبوها للزيان بلس 5. من بعد فاش لقينا لا فالور ديال y غادي نرجعو الاولى اللي خدناها هي هذه غادي نسميوها ايطوال. دونك ايطوال امبليك اشنو غادي تعطينا؟ غادي نعوضو y moins 5 y moins 5 غادي نعوضوها ب 5 ك. دونك غادي تكون عندنا 5 فاكتور دو x moins 8 ايكال قلنا هي 7 فوا y moins 5 دونك هذه هي 7 فوا y moins 5 لقينا فيها 5 ك دونك هي 5 ك. دونك امبليك que 5 فوا x moins 8. من بعد غادي نسامبليفيو باغ 5 كاينه 5 في الجهه وكاينه 5 في الجهه دونك غادي تعطينا x moins 8 ايكال ا 7 ك. من بعد غادي نديو هاد الموان 8 للجهه الاخرى دونك غادي تعطينا هي 7 ك بلس 8. دونك لقينا لا فالور ديال x ولقينا لا فالور ديال y ولكن ما ننساوش بلي راه ليكواسيون كنحلوها بليزيكيفالونس وفي هذه الحاله هذه كنشوفوا بلي راه تخطى علينا ليكيفالونس هنايا دونك خدنا ليزامبليكاسيون. دونك غادي نهزو هاد لي سوليسيون هادي وهادي وغادي نغومبلاسيوهم في ليكواسيون الاولى ونشوفوا واش هي صحيحه يعني غادي نفيريفيو. دونك le sens inverse. Donc on remplace x par 7k plus 8 et y par 5k plus 5. Donc à chaque fois donc e غادي تعطينا في l'équation e donc غادي تعطينا هي 5 fois بلاص x غنديرو هي 7k plus 8 moins 7 fois بلاص y هي 5k plus 5 وغادي نحسبو
ما غاديش نديرو كتساوي 5 ولكن هذا هو لو بيت اللي خصنا نلقاو دونك غنديفلوبيو دونك 5 فوا هذه هي 35 كا بلس 5 فوا 8 يعني 40 moins 7 fois 5 يعني moins 35 كا moins 35 هذه غتمشي لنا مع هذه وغادي نلقاو هي الكسبانه دونك 40 ناقص 35 يعني كتساوي لنا 5 دونك هاد الجوج ديال الحلول كيحققوا لنا المعادله دونك تاكدنا بلو سونس انفيرس دونك غادي نكتبو مجموع الحلول دونك اس ايكال وغادي نكتبو الحل الاول ديال اكس اللي هو 7 كا بلس 8 او ديال y هو 5 كا بلس 5 avec k appartient à z. الثانية اللي ممكن نستعملوها إلا عندنا 5x moins 7y إيكال 5 غير بالنسبة لهاد المعادلة هادي دونك عندنا e équivalent à 5x moins 7y إيكال 5 دونك هادي équivalent هادي غادي نجيبوها لهاد الجهة 5x moins 5 إيكال 7y équivalent. Là, je factorise par 5, donc 5 facteur de x moins 1 égale à 7y. Donc, elle implique que 5 divise 7y. 5 divise 7y. Donc, implique, là, on va appliquer Gauss, donc d'après Gauss, d'après Gauss, puisque le PJCP min 5 au 7 égale à 1, donc à 5 divise y. Puisque 5 divise y est équivalent, non, il existe un cas qui appartient à z tel que y égale à 5k ou bien 5 fois k. من بعد غادي نرجعو ليكواسيون عندنا هادي غادي نسميوها إطوال. دونك إطوال implique que h قلنا هي 5 fois x moins 1 égale à 7y donc implique ou bien équivalent à 5 fois x moins 1 égale à 7 fois. Donc, on a y de 5k. Donc, il y a 5k. Équivalent. Donc, je simplifie par 5. Donc, on a x moins 1 égale à 7k. Même bête. On va dire moins 1 donc on a x égale à 7k plus 1. Donc, on a deux solutions. Donc, solution de l'eau, la solution de l'eau, on a x واحدة. من بعد كيبقى لنا أننا نتأكدوا بلي راه هاد جوج ديال الحلول هما هادو، حيت كما قلنا هنا تعطينا ليكيفالونس خدمنا بالابليكاسيون، دونك غادي نشوفو غادي نعوضو، دونك هي 5 فوا موان 7 فوا إيكال. دونك بلاصة إكس لقينا هي 7 كا زائد 1 وبلاصة إيكغيك لقينا 5 كا. دونك غادي نرجعو هادي، دونك هي 35 كا زائد 5 في 1 يعني 5 ناقص هادي يعني 35 كا تساوي، دونك هادي غادي تمشي هنا غادي تبقى لنا 5. دونك الحلول الصحاح دونك اس تساوي l'ensemble des solutions donc هو الكوبل الأولاني أو 5 كا. إذا من بعد غادي ندوزو للسؤال رقم جوج. السؤال رقم جوج ديتيرميني لي زونتيي إكس تيل كو عطاونا الكونديسيون الأول وعطاونا الكونديسيون الثانية. أول حاجة غادي نشوفو هادي
إذا قلنا أ يعني توافق ب بدرجة ان أو بيان إذا عطونا أ كونكغيو ب موديل ان هذه راه إيكيفالون ياك إيكيفالون أن ان ديفيز أ مون بي. هذه بالنسبة للديفينيسيون اللي عندنا في الكور ديالنا. دونك إيكيفالون هذه كيما شفنا بلي راه إكزيست ان كا كي أبارتون à Z tel que A moins B هي n fois K. مزيان دونك هذه الديفينيسيون اللي شفناها في الكور. دونك هذه خصكم تعقلوا عليها. دونك غادي نبدا اون الكونديسيون الاول غادي نكتبوه اي الكونديسيون الثاني غادي نكتبو حتى هو. دونك هو 5 هنا 7. هذه راه ايكيفالون انه ممكن نكتبوها على هذا الشكل هذا ممكن نكتبوها على شكل سيستيم. دونك نكتبوها على شكل سيستيم احسن. دونك هنا كاينه 5 7 يعني الهدف هو نحلوا هذه النظمه هذه ولا هذا السيستيم هذا. دونك باش نحلوا هذه النظمه هذه عندنا جوج ديال الطرق. ممكن نستعملوا السؤال الاول ممكن نستعملوا طريقه يعني مستقله على السؤال الاول. دونك اول حاجه غادي نستعملوا لا ميثود 1. دونك غادي ندير ميثود 1 ميثود 1 غادي نشوفوا لا ميثود الاولانيه يعني غادي نحاول نستعملوا السؤال الاول. دونك هذه راه ايكيفالون قلنا الاولانيه اشنو تعني لنا غادي نحاولوا نكتبوها على هذا الشكل هذا. دونك كتعني ان اكس ايكال à 5 فواحد النوم غادي نسميه الفا ابارتيان ا زد. والثانيه اكس موان قلنا اكس موان 5 اكس موان 5 كتساوي لنا هي 7 فوا ان نومبر بيتا ابارتيان ا زد. يعني هنا استعملنا الديفينيسيون اللي عندنا في الكود. دونك ايكيفالون هنا اشنو غادي نديرو غادي نحاولوا نعوضوا اكس بالنوم ديالو في الثانيه. دونك تعطينا الاولى اكس هي 5 الفا مع الفا بارتين زد و بلاص اكس غادي نكتب 5 الفا. دونك 5 الفا موان 5 كتعطينا 7 بيتا بارتين زد. دونك من بعد هذه كتشبه لنا المعادله الاولانيه اللي عطاونا في السؤال الاول اللي فيها 5 اكس ناقص 7 y كتساوي لنا 5. هذه يعني حلينا في السؤال الاول لقينا في مجموعه الملول لقينا هي 7 ك زائد 1 درنا 5 ك مع ك بارتيان زد. دونك هذا هو الشيء اللي لقينا في السؤال الاول. دونك غادي نحاولوا نعوضوا. دونك هي اكس هي 5 الفا مع الفا بارتيان زد. دونك غادي نكتبوها على هذا الشكل هذا. دونك عطينا 5 الفا موان 7 بيتا كتساوي 5 مع بيتا بارتيان زد. دونك قلنا الحلول ديال هذه يعني قلنا الفا لقينا فيها هي 7 ك بلس 1 و بيتا لقينا فيها هي 5 ك. دونك هذيك ايكيفالون عندنا اكس ايكال 5 الفا مع الفا بارتيان زد و الفا قلنا لقينا فيها هي 7 ك بلس 1 و بيتا هي 5 ك مع ك ابارتيان زد. دونك اشنو غادي نديرو غادي نعوضو الفا بالقيمه ديالها هنا. دونك ايكيفالون ان كرونت اكس ايكال ولا نحيد هادي كيف نديرو ايكيفالون هنا كرونت اكس اشنو غادي تساوي لنا غتساوي لنا 5 ولا ابليك اكس كتعطينا 5 فوا هنا بلاصه الفا غادي نكتب هي 7 ك بلس 1 مع ك appartient à z. دونك ابليك اكس هي 5
35 ك زائد 5 مع ك أبارتيان à زد. دونك من بعد اش غادي نديرو؟ غادي نحاولو نعوضو هاد الحل في الاولى. من بعد غادي نشوفو لا ميثود الثانيه. كما قلنا هذا راه ايكيفالون لو سيستيم، يعني قلنا اكس هنا 0.5 او الثانيه اكس 5 هنا 6. هنا اول حاجه خصنا نفكروا اننا نلقاو واحد الحل خاص وبيان سوليسيون بارتيكولير. نلقاو الحل الخاص يعني واحد لو نومبر اللي غادي يحقق لنا هاد الشرط هذا، واحد لو نومبر اللي غادي يحقق لنا هاد الشرط هذا. دونك خصنا نفكروا فيه مزيان. دونك هذا الحل الخاص هو دونك اي غادي ناخذوا هذا الحل الخاص اللي غادي نلقاو هو 40 هنا راه تساوي 0.5 هنا و 40. يعني ممكن انكم تاكدوا منها واش هي صحيحه ولا لا. دونك هنا 6. دونك الا بغينا نحلوا السيستيم يعني اما غادي نستعملوا ديك الطريقه الاولانيه اللي درناها، ولا غادي نديروا هاد الطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه كتعتمد على اننا خصنا نلقاو الحل الخاص، يعني خصنا نفكروا فيه. دونك بما اننا لقينا الحل الخاص هو 40، دونك اشنو غادي ندير هنايا؟ غادي ناخذ بين الاولى غادي ندير اكس ناقص 40 مزيان، ندير ابليك مزيان، غندير اكس نقص منها 40 وهنا 0 غادي نقص منها 0 دونك هي 0.5. وغادي ناخذ الثانيه غادي ندير اكس ناقص 40 وغنديرو 5 موان 5 يعني 0 وهنا غنديرو 6. هنا شنو هي القاعده اللي استعملت هنا؟ القاعده اللي استعملت هنا هو الى عندي كتساوي بي ولا توافق بي ترديد ان، وعندي سي توافق دي بترديد ان، راه موان سي كتوافق لينا بي موان دي بترديد ان. هذه هي القاعده اللي استعملت لها في الدرس. دونك من بعد اشنو غادي ندير هنايا؟ دونك الاولانيه اش كتعني ان 5 ديفيز اكس موان 40 et la deuxième 7 divise x moins 40. Donc là on a 5 divise x moins 40, on a x 7 divise x moins 40. Donc là le PCM يعني PCM بين 5 و 7 راه divise x moins 40. القاعده اللي استعملتها هي اذا كانت a divise b وعندنا c divise b، دونك le PCM بيناتهم راه ديفيز بين ناقص ندير سي راه ديفيز بي. هذه راه القاعده اللي هي بسيطه اللي درنا في اولى باك. دونك من بعد دونك هذه شنو كتعطينا؟ دونك البي سي ام بيناتهم هو 35، دونك اكس موان 40 وهذه اشنو كتعني؟ دونك هذه راه ايكيفالون ان اكس موان 40 ايكال moins 40 égale 35K. Ma K appartient à Z, donc équivalent de X égale 40 زائد 35K. Ma K appartient à Z. من بعد شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا السؤال الحل اللي لقينا ونعوضو في الاولى ونعوضو في الثانيه وغادي نشوفو بطريقه مزيان. دونك اس مجموعة الحلول دونك هي 40 زائد 35 ك مع ك كاين في الزيت. دونك هنا تعرفنا على الطريقة الأولى. الطريقة الثانية باش نحلو ان سيستيم كما قلنا، إما غادي تستعمل الطريقة الأولى ومن بعد خصك تطيح السؤال الأولاني، ولا أنك خصك تلقى واحد الحل خاص ومن بعد تستعمل هاد الطريقة. من بعد غادي نكملوا مع لا ديرنيير كيسيون. دونك 3 سواء ان ابارتيان ان عطاونا ان مكتوبه في نظام العد الاساس 6 او بيان سيستيم دو نيميروطاسيون دو باز 6. لا كونديسيون هو الفا تكون تخالف صفر. عطاونا انا ديتيرميني الفا اي بيتا. هاد الفا و بيتا ما عادش كنقلبو بور كو ان سوا ديفيزيبل بار 35 بمعنى عطاونا الشرط يعني 35
كتقسم لينا ان. هذا هو الكونديسيون اللي عطاونا، هذا هو الشرط باش نلقاو الفا وبيتا. دونك اول حاجه غادي نشوفوا هذه الكريتور هذه اشنو كتعني واشنو كنقصدوا بها. دونك ان كتساوي لنا هنا 3 0 0 0 2 بيتا في لاباز 6. فاش عطاو لنا في لاباز 6 هذه اول حاجه خصنا نديرو لها تراديكسيون وبيان خصنا نترجموها. اشنو كنقصدوا كيفاش نترجموها؟ يعني خصنا نكتبوها بدلاله بيتا. يعني كيفاش كنديروها؟ كنديرو بي بيتا بلس جوج بلس 0 بلس 0 بلس 0 ثالث بلس 3 بلس الفا. يعني كنهزو هاد الاعداد اللي كاينه شفتوها الفا 2 0 0 0 3 اي الفا كنكتبوهم وكنديرو بيناتهم بلس. من بعد كنجيو كنعمروها كنضربوها فوا 6 على بويسونس 0. هاد 6 كنسبقوه ب على بويسونس 0. من بعد كنمشيو نبقاو حنا كنطلعو على بويسونس 1. من بعد 6 على بويسونس 2. من بعد 6 على بويسونس 3. من بعد 6 على بويسونس h 4. من بعد فوا 6 على بويسونس 5. دونك هادي فوا 6 على بويسونس 6. دونك كما كتشوفوا الطريقه بما كنبداو 6 هذه هي لا باز كتكرر لينا وكنبداو 0 1 2 3 4 5 6 وكنمشيو حتى كنكملوا الاعداد اللي عندنا. دونك الاولانيه غادي نقصوها دونك عطينا بيتا. الثانيه هي 2 فوا 6 غادي نخليو هذه. دونك هذه 0 هذه 0 هذه 0 الى مابقاش يكون كترجموا منها. دونك بلس هذه 3 فوا 6 على بويسونس 5 يعني بلا ما نحسبوهم غادي نخليوهم. والثانيه يعني الفا فوا 6 على بويسونس 6. دونك ترجمناها ومن بعد غادي نرجعوا لي كونديسيون اللي عندنا. دونك عندنا 35 ديفيز ان. دونك عندنا 35 ديفيز ان. إلا كان 35 ديفيز ان اشنو كتعني هذه؟ كتعني ان ان إيكال اش 35 مضروبة في ان في كا مع هاد كا ابارتيان ا زد. بمعنى شنو؟ بمعنى ان كتساوي هنا 35. شنو هي 35؟ هي 5 مضروبة في 7 مضروبة في كا مع كا ابارتيان ا زد. دونك هادي امبليك ان شنو؟ امبليك ان 5 ديفيز ان اي 7 ديفيز ان. مزيان. دونك اشنو غادي نلقاو؟ هادي ايكيفالون اش؟ هادي ايكيفالون ان ان ايكال ا 0 هنا موديل 5 وهادي ان كونغول 0 موديل 7. مزيان. دونك ايكيفالون ان اش ايكيفالون ان ان نكتبوها على شكل سيستيم وهنا ان هي 0 7. مزيان. دونك هادو هما الكونديسيون اللي عندنا. واشنو هي ان بالنسبه نخدمو على الاولى بدا بوحده نخدمو على الاولى نخدمو على هذه نخدمو على هاد الكونديسيون هذا نشوفو اشنو غادي يعطينا. غادي نعوضو ان. اشنو عندنا في ان؟ عندنا ان ليكسبريسيون ديال ان هي هادي. ليكسبريسيون ديال ان هي هادي اللي غادي نخدمو بها. غادي نبداو بالاولى. دونك هنا كاينه 6 على بويسونس 1 هنا 6 على بويسونس 5 هنا 6 على بويسونس 6. دونك غادي نشوفو هو الاول 6 كتساوي لينا واحد لو نومبر موديل 5. اشنو هو هذا النومبر؟ بمعنى 6 غادي نقسمو منها واحد لو نومبر كتساوي 5 مضروبة على حاجه. دونك هذا النومبر هو 1. هذا النومبر هو 1. دونك هذه امبليك. دونك بالنسبه للاولى هنايا ضربت في جوج. دونك غادي نضربو في جوج. دونك هذه غادي نضربوها في جوج. دونك عطينا 2 فوا 6. دونك التالي غادي نضربوها في جوج. دونك عطينا 2
5. هنا استعملنا القاعدة إذا كانت A إيكال B دونك موديل N. دونك هنا إلا ضربنا في K دونك K فور N فور A وهنا K فور B دونك تبقى مزيانة. هذه القاعدة شفناها في الكود مزيان. ممكن ديرو عليها ديمونستراسيون. من بعد شنو غنديرو لا بويسونس غادي نرفعو 6 على بويسونس 5. دونك إلا رفعنا على بويسونس 5 دونك الثالث كنرفعوها على بويسونس 5 دونك 1 على بويسونس 5 يعني 1. دونك هنا واحد القاعدة أخرى اللي كنا استعملناها في الكور اللي هي إذا كانت A هي B وهنا N دونك A على بويسونس P دونك B على بويسونس P كتكون صحيحة. دونك هنا امبليكاسيون. دونك هذه هي القاعدة الثانية اللي استعملناها في الكور. ونشوفو الثالثة 6 على بويسونس 6 دونك غادي نرفعو على بويسونس 6 دونك عندنا 1 وهنا 5. من بعد ابليكي هنا اش غادي نديرو؟ غادي نجمعو بيتا مع هادي مع هادي مع هادي نديرو لا سوم. دونك اش غتعطينا؟ غتعطينا بيتا بلس 2 فوا 6 بلس قلنا هنا 3 فوا 6 à la puissance 5 plus alpha fois 6 à la puissance 6. هذه شنو غتعطينا؟ دونك بيتا غادي نكتبوها هنايا. بالنسبة لهذه الثانية عطاتنا هي 2 بلس الثالثة دونك هذه غنضربوها في 3 وهنا غنضربو في 3 دونك هنا غادي نضربو في 3 وهنا غادي نضربو في 3 دونك غتعطينا هنا 3 بلس الاخرى هذه هنا غنضربو في الفا وهنا غنضربو في الفا. دونك الا ضربنا في الفا دونك هنا غتعطينا الفا دونك هنا 5. دونك هذه غادي نكتبها امبليك وهذه قلنا هي ان هذه كلها هي ان قلنا دونك هي بيتا بلس هنا 2 بلس 3 هي 5 plus alpha هنا 5. donc implique que n هي بيتا plus alpha 5. هنا كنحيدو 5 علاش حيدنا 5 حيت 5 إيكال ولا كونكلو 0 موديلو 5 داكشي علاش حيدنا هنا. دونك هذه هي النتيجة اللي لقينا هنا. دونك غادي نحاول نمسح هاد السبوره هادي باش نخدمو على الكونديسيون الثانيه. ومن بعد ما مسحنا السبوره غادي نحاولو نخدمو على الثانيه. دونك الكونديسيون الثاني ان كونكلو 0 موديلو 7. دونك غادي نخدمو على الكونديسيون الثاني اشنو غادي يعطينا. دونك غادي نديرو اون وغادي نبداو ب لا ميم ميثود. دونك 6 إيكال la congrue à un nombre modulo 7 دونك يعني 6 غادي نقسم منه واحد النومبر في 7 دونك هنا غادي نديرو هي موان 1 ساعه دونك هي موان 1. من بعد ابليك غادي نخدمو بنفس الطريقه. دونك الاولى غادي نضربوها في 2 فوا 6 دونك الثاني غنضربوها في 2 هنا موان 2 عندنا 7. من بعد غادي نرفعوها على بويسونس 5 دونك هذه على بويسونس 5 دونك موان 1 على بويسونس 5 هي موان 1. من بعد غادي نرفعوها على بويسونس 6 دونك 6 على بويسونس 6 هي موان 1 على بويسونس 6 يعني على بويسونس ان نومبر اللي هو بير دونك غتعطينا 1 وهنا 7. دونك امبليك غادي نخدمو بنفس الحاجه. دونك هي بيتا بلس 2 فوا 6 بلس 3 فوا 6 على بويسونس 5 بلس alpha fois 6 à la puissance 6 donc congrue je vais dire donc bêta bêta 2 fois 6 قلنا moins 2 هنا 3 غادي نضربوه هنا في 3 وهي ضربنا هنا في 3 تعطينا moins 3 وفي الاخرانيه غادي نضربوه في الفا دونك هي ضربنا هذه في الفا نديرو بلس الفا وهنا غنديرو 7
دونك امبليك هذه قلنا هي ان، دونك هي ان كونغرو. هنا بيتا بلس الفا ولا الفا بلس بيتا بحال بحال، نكتب بيتا بلس الفا. هنا موان 1 موان 3 هي موان 5 ودير سي. دونك هنا هذا لو سيستيم هذا غادي نسميوه ايطوال. دونك ايطوال ايكيفالون بلاص ان غادي نكتب في الكونديسيون الاولانيه ريزولتا اللي لقيت، وهذا هو الريزولتا ديال الثانيه. دونك الريزولتا اللي لقيت في الاولانيه هو الفا ولا بيتا بلس الفا. هنا غنديرو هي 0 نديرو 5، وفي الثاني هو بيتا بلس الفا موان 5 هو 0 نديرو 5 نديرو 7 عليها. دونك ايكيفالون ان بيتا بلس الفا هي 0 نديرو 5، وهنا هاد موان 5 غادي نديو هاد الجهه هادي. دونك عطينا بيتا بلس الفا هي 5 هنا نديرو 7. دونك كيما الى كتلاحظوا معايا مزيان ولا كتشوفوا معايا مزيان هادي، دونك هذا كيشبه لينا السيستيم اللي كنا حلينا ديك الساعه اللي هو اكس 0 نديرو 5 في كيسيون الثانيه، والثانيه هي اكس 5 هنا 7. دونك بلاص اكس درنا بيتا بلس الفا. دونك دابخي 2 اشنو غادي نستنتجو؟ غادي نستنتجو بلي راه اكس اللي هو بيتا بلس الفا غادي تعطينا لا سوليسيون. لا سوليسيون اللي لقينا في اكس ديك الساعه يعني هي 35 كا بلس 5 مع كا ابارتيان ا زد. دونك هنا لقينا واحد اوراسيون اللي كتجمع بيننا بين بيتا و الفا، ولكن مازال ما لقيناش بيتا والفا. دونك غادي نحاول نمسح هاد السطور هادي باش نلقاو لا فالور ديال بيتا ولا فالور ديال الفا. من بعد ما مسحنا السطوره قلنا شنو لقينا بيتا بلس الفا هي كتساوي 35 كا بلس 5 مع كا ابارتيان زي، والهدف هو نلقاو لا فالور ديال بيتا ولا فالور ديال الفا. مزيان. دونك هنا عندنا كونديسيون واحد. دونك الكونديسيون واحد باش نلقاو دو زانكونو ما يمكنش. دونك خصنا نديرو لي كونديسيون اخرين. غادي نرجعو لان قلنا فيها هي الفا 3 قلنا هنا 3 ديال 0 و 2 بيتا قلنا في لاباز 6 في لاباز 6. دونك من هنا غادي نجبدو دو كونديسيون، يعني واحد الكونديسيون على بيتا واحد الكونديسيون على الفا. دونك بالنسبه لهنا لهاد البيتا هذا ضروري خصو يكون قلنا ابارتيان ان. ديما هاد لي نومبر هادو اللي كيكونوا هنا اللي كيكونوا في لاباز كيكونوا في ان في لونسومبل ان. مزيان. دونك بيتا هنا ممكن ان تاخذ 0 دونك سوبيريور 0. ممكن تاخذ 1 2 3 4 5 ولكن ما تفوتش ليا لاباز. ما يمكنش نلقاو هنا مثلا 7 ولا 8 ولا 9 ولا 10 في لاباز 6. مثلا الا هزينا واحد مثلا خدينا واحد بي الا كتبناها ا بي وهنا في واحد لاباز مثلا 3 الا كتبناها في لاباز 3. لي كونديسيون على هادو ما خصهمش يفوتو 3 ولا يكونوا كيساويو 3. دونك ديما هما الاعداد اللي هما صغار من 3 كيبداو من 0 و 1 و 2، يعني ما غاديش يفوتو من 3. اما غادي يكونوا اما 0 اما 1 اما 2. دونك نفس الطريقه بالنسبه لهادي. بالنسبه للبيتا هنايا غادي تكون اما 0 اما 1 اما 2 اما 3 اما 4 اما 5 ما تفوتش 6. دونك هنا غنديرو او ايكال ا 5. غادي نرجعو للالفا. بالنسبه للالفا هاد النومبر اللي كيكون هنايا ما خصوش قلنا يفوت لينا 6. اما غادي يكون 5 4 3 2 1. بالنسبه للقضيه ديال 0 هنا فهادي حتى هي ما يمكنش. دونك غادي نقولو سوبيريور ستريكت ا 0. دونك غنديرو او ايكال 1 وهنا 5. انا خصكم تعقلوا على هاد لي كونديسيون هادو مزيان.
دونك هنا هذا غادي يبدا من زيرو تال لو نومبر اللي هو ابارتيان ا ان وقبل من لا باس يعني هو 5. وبالنسبه لهذا لو نومبر اللي كاين هنا خصو يبدا بواحد ما خصوش يبدا بزيرو وخصو يحبس هنا في 5 يعني العدد اللي قبل من 6. وهاد لي نومبر هادو اللي كيكونوا هنا كنطبقوا عليهم نفس الشرط اللي كاين على بيتا. دونك نقراو غير على هادي مزيانه وما نساوهاش. دونك هنا الفا بلس بيتا دونك الا درنا ليهم لاصون هنا الفا بلس بيتا دونك هنا 1 بلس 0 هو 1 وهنا 5 بلس 5 يعني 10. وهنا كونديسيون هنا قلنا بيتا بلس الفا يعني كتساوي لنا هاد ليكيفالون. دونك هنا 1 دونك هي 35 كا زائد 5 صغر من 10 هكا قلنا كاين في زيرو. من بعد غنديرو لونكادغومون باش نبقاو. دونك 5 غادي ترجع للجهه دونك موان 5 موان 4 دونك هنا 35 كا وهنا تعطينا 5 دونك ايكيفالون غادي نقسمو على هذيك موان 4 على 35 دونك هنا كا وهنا 5 على 35. كيما كنشوفو بلي راه هاد النومبر هادو إلا مثلناهم دونك هنا كاين موان 1 هنا كاين 0 هنا كاين 1. هاد ناقص 4 على 35 غادي نبقاو هنايا مزيان ناقص 4 على 35 و 35 على 5 على 35 غادي نبقاو هنايا 5 على 35 يعني لي نومبر كي ابارتيان الزيد اللي كاينين هنا هو 0 دونك كا سيساوي 0. دونك إلا كان كا كيساوي 0 انسويت غادي تكون الفا بلس بيتا بما انها لقينا في كا هو 0 دونك بيتا بلس الفا ولا الفا بلس بيتا هي 5 دونك الفا دونك هي عطاتنا 5. هادو دو زونتيي ناتوريل الأصل ديالهم اللي غيعطينا 5 دونك غادي نشوفو دونك الفا بيتا دونك غادي ناخدو اونصومبل. دونك إلا كان الفا هو 5 خص بيتا تعطينا 0 دونك هنا غادي نكتبو 5 دونك قلنا الفا إلا كانت 5 بيتا غادي تعطينا 0. الفا إلا كانت 4 بيتا غادي تعطينا 1. الفا إلا كانت 3 بيتا غادي تعطينا 2. الفا إلا كانت 2 بيتا خصها تعطينا 3. الفا إلا كانت 1 بيتا خصها تعطينا 4. وهنا ما يمكنش نزيدو هادي ما خصناش نديروها ما خصناش نهبطو للدار 0 حيت في الكونديسيون الأول قلنا الفا بين 1 و 5 دونك هادو هما لي فالور اللي ممكن ياخذوهم الفا و بيتا وكيكفي اننا نتاكدوا من هادو في ولا نعوضوهم هنا. دونك الاولى هي ان غادي نعوضوا الفا بالقيمه ديالها وبيتا بالقيمه ديالها بالنسبه للشرط الاول وبالنسبه للثاني والثالث والرابع والخامس غادي نعوضوهم هنا ومن بعد غادي نتاكدوا منهم.